يا بنتي انا اصلا قلقانه من الرضاعه الطبيعيه. هم قالوا لي علشان اللبن ينزل كويس ويشبع البيبي لازم افضل اكل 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 وما اقدرش اتحكم في اكلي. يعني اتخن؟ يرضيكي اتخن؟ مين بيقولولك؟ بنت عمتي وعمتي. بصي، لا، مش مهم الكمية على قد ما مهم النوع. يعني انتي مثلا لو اهتميتي بالخضروات الورقية وشربتي مية، واهتميتي بالمشروبات المضرة للبن زي مثلا الحلبة، ما بحبش الحلو. ينسون، ما بحبش اليانسون. خلاص هاتي زيت سمسم او شمر او كراوية. اوكي. طب وبيقولوا لي برضو ان الرضاعه الطبيعيه هتبقى متعبه وهتوقف لي حياتي ومش هعرف ولا انام ولا اخرج. ها؟ يا بنتي استني بس، مين بيقولولك؟ خالتي وبنت خالتي. لا، هو ده مش دايما، هو ده هيبقى فترة مؤقتة لحد ما يبدأ ياكل، وبعد كده الدنيا هتبدأ ان هي تتحسن، خصوصا ان لبن الام ده فيه مناعة، مش بس هتبقى لمدة سنتين فترة الرضاعة، لا ده هيبقى لحد ما يكبر. وكمان هو مهم ليكي مش بس لابنك او بنتك، لانه اول حاجة بيقلل من فرص الاصابة بسرطان الثدي والمبيض. تاني حاجة ان هو بيحسن من الصحة النفسية للام بعد الولادة. قلت ايه بقى؟ هو بصراحه عندك حق، بس برضو بيقولوا لي. برضو بيقولولك؟ طب سلام سلام دلوقتي، سلام. خلينا نبدأ نقلل من جملة بيقولولي. لازم احنا نبدأ ندور بنفسنا ونسمع لدكاترة ومتخصصين عشان نكون عندنا وعي ونعرف بالظبط المعلومة العلمية الصحيحة ايه. في حلقة النهاردة هنتكلم عن جزئين. أول جزء بيشمل الغذاء والفيتامينات والكالسيوم اللي محتاجها جسمك وعلشان لبنك يبقى فيه قيمة غذائية عالية للبيبي. تاني حاجة هنتكلم كده شوية عن الرضاعة نفسها. أول معلومة معانا لازم نعرفها هي إن نسبة الكالسيوم والزنك في اللبن ثابتة. يعني إيه؟ يعني سواء أنت أخدتي الغذاء الكافي لجسمك أو لأ، فبيبدأ كده كده الكالسيوم يتسحب من جسمك أنت، اللي هو منين؟ هيبقى من العظم. علشان كده نسبة كبيرة من الأمهات المرضعات بيبدأوا إن هم يشتكوا من آلام مختلفة في أنحاء جسمهم أو عظمهم بمعنى أدق، وده لانهم ولا بيكونوا ملتزمين بفيتامينات ولا بياخدوا الغذاء الصحي الكافي علشان جسمهم يقدر ان هو يحافظ على صحته. نسأل هنا سؤال، الحل ايه؟ الحل بسيط جدا. اول حاجة تاخدي فيتامينات الحمل اللي انت كنت بتاخديها طول فترة الحمل، اللي هي كانت كالسيوم وحديد، لكن طبعا نفصل ما بين ده وما بين ده على الاقل ساعتين، ويا حبذا لو كان الحديد الصبح والكالسيوم بالليل. طيب انا واحده بنسى ان انا اخد ادويه، او انا بحبش الادويه اصلا، اعمل ايه؟ ممكن بكل بساطه ان انا اخد الكميه اللي انا محتاجاها من الكالسيوم من الغذاء او من الاكل الطبيعي اللي في متناول الايد. انا اصلا محتاجه كميه كالسيوم قد ايه؟ انا محتاجه حوالي من 1000 ل 1300 مللي جرام من الكالسيوم. اكتر حاجه مشهوره هي منتجات الالبان، انا جيت ما بحبش منتجات الالبان. لكن مش شرط منتجات الألبان لو مش بتحبيها، في كذا حاجة تانية ممكن ان احنا ناخدها. زي ايه؟ اول حاجة مكسرات زي اللوز، تاني حاجة بقوليات زي الفاصوليا البيضاء، تالت حاجة خضروات ورقية زي السبانخ، رابع حاجة البذور زي بذور الشيا وبذور السمسم، خامس حاجة الشوفان. الاكلات اللي انا قلتها من شوية هي الاكلات اللي هتغذيني وهتغذي البيبي بسبب الرضاعة. طب ايه الاكلات اللي امنع نفسي عنها؟ احنا معانا مبدأ كده، ما تحرميش نفسك من حاجة. في اكلات محتاجة تقلليها علشان بتسبب بعض الازعاج والانتفاخ للرضع، على الاقل اول 3 شهور. حاجتين بس هنمنعهم تماما لان هما فعلا بيتعبوا الرضع جدا. اول حاجة الرنج والفسيخ، تاني حاجة الصودا زي البيبسي مريندا. نقول بقى الحاجات اللي ممكن ان احنا نقللها شوية. اول حاجة توم وبصل، تاني حاجة فول ولوبيا، تالت حاجة الملوخية والقرنبيط، رابع حاجة وخامس حاجة اللي احنا قلناهم من شوية اللي هما البيبسي او الصودا عموما والرنجة والفسيخ. طيب لقيتي نفسك ان انتي كلتي اكلة معينة وتعبت البيبي جدا، يبقى دي بتأثر عليه اكتر من غيرها. طب كلتي حاجة من الحاجات اللي احنا قلنا من شوية قلليها ومعملتش معاه اي حاجة، خلاص تمام مفيش اي مشكلة، كليها وقت ما انتي عايزة، لان ده بيفرق من معدة رضيع للتاني، مش ثوابت. في معانا معلومتين تانيين صغيرين خالص. اول معلومة هي ان عصير البرتقال ممكن يسبب ازعاج بسبب طعمه اللاذع شوية لما بينزل في اللبن. تاني معلومة هي انه بيقولولك اشربي عصاير كتير.
فانتي بتشربي عصاير ومع ذلك بتلاقي البيبي بيعيط وفيه انتفاخ. طب ايه السبب يا ترى؟ هو السكر. السكريات كترها بيسبب انتفاخ للرضيع وبالتالي بيسبب له مغص وعياط. فلما المره الجايه تشربي عصير اشربي فريش من غير سكريات. ودلوقتي هنبدا ان احنا نتكلم عن الرضاعه نفسها على هيئه سؤال وجواب. اول سؤال: انا قلقانه لما ينزليش لبن. الاجابه: السؤال ده بلاش نساله، لأن السؤال ده في حد ذاته بيسبب توتر كبير للأم، وده بينتج عنه سلبيا انه ممكن يقلل اصلا من انتاج اللبن. خلينا نبدا ان احنا ندخله صناعي بدون ادراك انه اول 10 ايام هو طول الوقت ده اللبن بيتم تصنيعه وتحفيزه عن طريق الرضاعة وزيادة عدد الرضعات. فانا لما ابدا ان انا اقلق وابدا ادخل الصناعي وافتكر ان انا كده علشان اشبع ابني، هو بالعكس ان هو بيبدا ان هو يستسهل اللبن الصناعي، لانه الرضاعه الطبيعيه محتاجه جهد من البيبي، فلما بيلاقي حاجه سهله بيميل ليها، فمع الوقت بيبدا عدد رضعاته يقل، فبالتالي بيبدا انتاج او تحفيز اللبن برضه يقل. وحاجه تانية، حتى لو اللبن لظرف ما قل او انتاجه كان بسيط جدا، ما تمنعيش استمري على الرضاعة حتى لو رضعة واحدة بس في اليوم مع الصناعي، علشان رضعة واحدة او نص رضعة، يعني نص صناعي ونص طبيعي، احسن من مفيش. انا اسمع ان الرضاعة الطبيعية مرهقة ومؤلمة. مرهقة شوية ايوه، في الاول محتاجة صبر ومجهود. مؤلمة؟ لا، مش مفروض ان هي تبقى مؤلمة. طيب ولو بتحسي بألم مفروض يحصل ايه؟ مفروض اتأكد ان اوضاع الرضاعة هي صحيحة وان الالتقام صحيح. طب اعرف ازاي ان الالتقام صحيح؟ ان انا بسمع صوت بلع اثناء رضاعة البيبي. مفروض ارضع كام مرة في اليوم؟ مفروض ان انا ارضع من 10 ل 12 مرة في اليوم، يعني معدل ساعتين لكل رضعة. مفروض ان انا ارضع لمدة قد ايه؟ مفروض ان انا ارضع كل جنب لمدة 20 دقيقة. ليه؟ اول حاجة علشان ان انا احفز انتاج اللبن بالتساوي في الجهتين. تاني حاجة لانه انا عندي نوعين من اللبن: اللبن الامامي واللبن الخلفي. اللبن الامامي هو لبن نسبة المية فيه اعلى ومغذي لكن مش بيشبع. تاني نوع من اللبن هو اللبن الخلفي اللي هو فيه نسبة اكتر من الدهون فبالتالي بيشبع. فعلشان ان انا اوصل له محتاجة ان انا اقعد 20 دقيقة. سؤال: انا ابني مش بيرضع الفترة دي، بينام مني، مهما بحاول ان انا اصحيه بيروح في النوم. عندي حاجتين هعملهم: اول حاجة هبص على لبسه، لو لبسه تقيل عدد القطع كتير والجو حر، هو اساسا الرضاعة بتبقى مجهود عليهم، زائد ان هما بيعرقوا كتير لان هو لسه جسمهم ما عندوش القدرة ان هو ينظم درجة الحرارة. فانا في الحالة دي اعمل ايه؟ اخفف عدد القطع. طيب خففت عدد القطع ولسه بينام، اعمل ايه؟ استخدم وضعية الرضاعة اسمها الكوالا زي الصورة دي. مفروض ان الوضعية دي تتميز عن غيرها ان هي بتخليهم في وضع استعداد او تأهب للرضاعة، وده عن طريق تحفيز جهاز الاحساس عندهم. وكمان مفيدة جدا الوضعية دي للرضع اللي عندهم ارتجاع وبيفقدوا جزء من الرضعة بتاعتهم. سؤال: انا ولدت ابني او بنتي في الشتاء، هو انا ممكن ارضع وانا نايمة؟ الدكاترة في منهم مدرستين. اول مدرسه قالت انه مفيش مشكله اصلا، وان موضوع ان هو ممكن يسبب التهاب للاذن ده كان كلام في الكتب القديمه وتم تصحيحه دلوقتي عن طريق ابحاث علميه جديده بتنفي ده. تاني مدرسه بتقول انه لا، خلينا في المضمون والسليم، وانه فعلا الرضاعه والبيبي نايم بتسبب التهاب في الاذن الوسطى وبتعمل مشاكل كبيره. اعرف ازاي ان ابني بيشبع؟ إجابة إن أنا هتابع الوزن. طول ما هو وزنه بيزيد بمعدل 200 جرام في الأسبوع لمدة أول 3 أو 4 شهور فهو كده بيشبع ونموه طبيعي. حد يسأل سؤال مهم: أنا ابني بيرضع كل ساعة بيصحيني من النوم مش عارفة أنام عشان يرضع، هو كده مش شبعان؟ في حاجة، لو صادف إن ده وقت طفرة نمو فهو وارد جدا يكون بيرضع لان هو جسمه محتاج كمية اللبن دي، مش معناه ان هو مش بيشبع. برضو عشان نجاوب على السؤال ده هنحتاج نرجع لأول سؤال ونتابع الوزن ونعرف يا ترى هي الرضاعة بتاع كل ساعة دي بسبب عدم شبعه ولا بسبب طفرة النمو. السؤال معانا هو انا لو بشتغل هعمل ايه؟ هل اللبن هيقل؟ لا، بكل بساطة هاتي معاكي شفاط ولو يدوي حبيبي كل 3 ساعات، معاكي 3 شهور لو مجمد.
اشوفكم في حلقة جديدة من بنوتة وبيبي. سلام.